غالي علي هيك قد شو بدي اقول لك؟ روحي، نظري، اللي هو القدس، اللي هو القدس. أنا جيت من بكا الشرقية، ومن بكا الشرقية على برطعة، بنركب بباصات برطعة وبنتوصل لهنا، بنتوصل لهنا يا خالتي. الحمد لله لو كل الشغل علي بحب غير اجي هون اللي اتعبد واصلي. لوين لهنا؟ للقدس، القدس المكرمة. فرحتي اقعد الصبح ابني يما قومي جهزي حالك بدي اروح على القدس. قمت الشوفة زيت الشوفة فرحان تسأليش لوين وين بدي اواصل، وين بدي اواصل، ما فرحان زي ما فرحت لما قعدني. والله يا خالتي والله زيت من غير حيل وقوة. اني بحب اظل، احب لي اصح لي اظل لي كل اسبوع كل جمعة، كل جمعة اجي اصلي بكسرش بكسرش، كل جمعة اجي اصلي بكسرش. غاليين علي، شو بدي احكي لك، شو بدي اقول لك، غاليين علي اكثر من شبابي، من اولادي. خلص شو بدي احكي لك، شو بدي اقول لك، دمعت خالتي من الفرحة، وبتسحاكي بيي وكل شعر بدني هيك، يعني اني من الفرحة بصير هنا وباجي هنا مسجد الاقصى، لانه مشان رب العالمين نضل مرفوع ما كامل الشعب الفلسطيني، ونضلنا يعني نواصله ونيجي نصلي، انه ما ننحرمش منها، نضلنا نوصلها ونضلنا نصلي، نضلنا نتعبد ونصلي.